الجيش المغربي يمسح 7 مرتزقة من البوليساريو من الصحراء بعد دخولهم إلى المنطقة العازلة. وتمكنت طائرات القوات المسلحة من جديد من اصطياد 7 انفصاليين من عناصر ميليشيات البوليساريو في جنح الليل بالمنطقة العازلة، وتم استهدافهم من قبل طائرة مسيرة متطورة قصفت بدقة عالية عربة متحركة تابعة لانفصاليين في الناحية العسكرية الخامسة، وقد كانوا يريدون تنفيذ هجمات مباغتة لكن تم كشفهم ودحرهم. ومن هنا تظهر جليا سيطرة القوات المسلحة بشكل كامل على كل شيء يتحرك في المنطقة العازلة، وذلك تطبيقا لشعار مغربي، وهو كل هدف متحرك يبقى هدفا مشروعا لطائرات الدرون المغربية. وجاءت هذه العملية النوعية العسكرية الناجحة بعد ساعات من إعلان البوليساريو أنها ستشن الحرب الشاملة ضد القوات المغربية وراء الجدار العازل، غير أنه وكما هو العادة تلقوا هزيمة جديدة مؤلمة انتهت بفقدانهم ل7 عناصر من ميليشياتهم. هذا وقد تم استهداف خلال ال3 أيام الأخيرة بطائرات مسيرة أرسالا من سيارات وعربات الطيوط التابعة للمرتزقة، وهم يحاولون جاهدين التصعيد واختراق الحزام بعد أن مدهم النظام العسكري الجزائري بأسلحة روسية متهالكة. وحول الجيش المغربي ما تبقى من عربات العسكر أو عربات عسكرية تابعة لجبهة البوليساريو إلى رماد يزين رمال المنطقة العازلة بالصحراء المغربية. وقام أحد الناجين من القصف المغربي وتابع لجبهة البوليساريو الانفصالية بتوثيق الحالة المزرية والخراب الذي لحق بأحد عرباته، وهو مقطع فيديو لا يتعدى نصف دقيقة ذكر فيه أن القصف تسبب في هلاك سائق العربة، في حين استطاع آخرون النجاة حيث لم يكونوا داخل العربة أثناء القصف المغربي الجوي، مشيرا أنهم كانوا تعمدوا المشي على أرجلهم والزحف أيضا متفرقين لتقليل الخسائر البشرية، في حال ما تم كشفهم من قبل الطائرة المغربية، حيث في الغالب الطيران الحربي المغربي يستهدف العربات والآليات العسكرية المتحركة فقط. لكن اتضح جليا لجبهة البوليساريو وميليشياتها أن طائرات الدرون المغربية المتطورة وبالخصوص ذات الصنع الإسرائيلي والأمريكي يمكنها استهداف أهداف صغيرة ولو بحجم بعوضة سواء في الليل أو حتى في النهار. وقالت وسائل إعلام تابعة لجبهة البوليساريو الانفصالية أن المغرب يحشد قوات عسكرية جديدة في القاعدة الموجودة بمنطقة قلتة زمور الواقعة على بعد 32 كيلومترا فقط من الجدار الأمني في الصحراء، معربة عن مخاوف كبيرة من أن تقوم القوات المغربية بهجمات عنيفة ضد عناصر ميليشيات الجبهة التي تقترب بين الفينة والأخرى من الجدار الأمني للقيام بهجمات متفرقة. وحسب ذات المصادر فإن الجبهة الانفصالية تخشى من هجوم مغربي عنيف، مشيرة إلى أن ذلك قد يفتح المجال أمام حرب مفتوحة في الصحراء، وقد تصل إلى مدى أبعد من الجدار الأمني في عمق الصحراء حيث تتواجد قواعد البوليساريو بمخيمات تندوف. وتأتي هذه الأنباء بعد عدة أيام من ادعاء صحافة البوليساريو عن قيام الميليشيات بالعديد من الهجمات العسكرية على طول الجدار الرملي الأمني المغربي في الصحراء المغربية، حيث تحدثت عما تصفه دائما عن تكبيد عناصرها المسلحة لخسائر كبيرة في الأرواح والمعدات العسكرية في صفوف القوات المسلحة المغربية. وتجدر الإشارة إلى أنه في الأسابيع الماضية تمكنت طلعة جوية لدرون عسكرية مغربية في إسقاط عدد كبير من عناصر ميليشيات البوليساريو، من بينهم قادة ميدانيون بارزون. وكان العديد من قادة الجبهة قد صرحوا في وقت سابق أن الطائرات المسيرة هي أحد الكوابيس التي تعاني منها عناصر البوليساريو المسلحة. هذا وكان السفير الممثل الدائم للمملكة المغربية لدى الأمم المتحدة السيد عمر هلال يوم الثلاثاء الماضي في نيويورك أن مبادرة الحكم الذاتي في إطار الوحدة الترابية للمملكة المغربية الشريفة وسيادتها الوطنية تظل هي الحل الوحيد والأوحد للنزاع الإقليمي المفتعل حول الصحراء المغربية.
وتشهد المناطق العازلة منذ أسبوع تحركات غير اعتيادية من طرف القوات المغربية، حيث تم رصد نقل مكثف لآليات عسكرية في اتجاه الجدار الأمني في الصحراء بعد المحاولات الجديدة لميليشيات البوليساريو لاختراق الجدار. ووفق ذات المصدر فإنه تم نقل دبابات عسكرية وعربات حربية جديدة وطائرات مسيرة، وهو ما يطرح تساؤلات: ما إذا كانت القوات المغربية تحضر للقيام بهجمات وضربات قوية في المناطق العازلة التي تعرف بين الفينة والأخرى مواجهات عسكرية بين جبهة البوليساريو داخل المنطقة العازلة؟ وتأتي هذه التحركات من طرف القوات المغربية تزامنا مع تصريح لقيادي في البوليساريو الذي حرض الشباب في المدن الصحراوية المغربية بالقيام بعمليات عسكرية ضد القوات المغربية. وتجدر الإشارة إلى أن المناطق التي وجه المغرب قوافله العسكرية إليها تعرف بين الحين والآخر مناوشات عسكرية بين القوات المغربية وميليشيات جبهة البوليساريو الجزائرية. وقد يكون هذا التحرك المغربي يأتي كمقدمة لعمل هجومي هادف وحاسم يهدف إلى إنهاء جميع أنشطة ميليشيات البوليساريو أو جبهة الانفصال في المناطق العازلة. ولقد فرضت الطائرات الحربية المسيرة المغربية على البوليساريو البقاء داخل تندوف المحتلة، حيث أطلقت مؤخرا هناك احتفالات ذكرى إعلان قيام جمهوريتها الوهمية فيما يسمى بولاية السمارة بمخيمات تندوف. وأعلنت وكالة الأنباء الجزائرية آنذاك أن الرئيس الجزائري عبد المجيد تبون بعث رسالة تهنئة بهذه المناسبة إلى زعيم جبهة البوليساريو إبراهيم غالي، والمعروف لدى المغاربة باسم بالبطوش. تهنئة الرئيس الجزائري تلك علق عليها أحد النشطاء الصحراويين المغاربة قائلا: لو تمكنت البوليساريو من تنظيم احتفالاتها المخلدة لذكرى 27 فبراير في بير لحلو أو تفاريتي أو غيرهما من المناطق العازلة شرق الجدار الرملي كما كانت تفعل في السابق قبل 13 نوفمبر 2020، لما اضطر الرئيس الجزائري لإرسال برقية تهنئة من الجزائر إلى الجزائر. وفي الجانب الآخر النظام الجزائري وبعد فشله وهزائمه المتتالية ضد المغرب دبلوماسيا وعسكريا يحاول التغطية من جديد على فشله، ويقحم جبهة البوليساريو الانفصالية في تدريبات عسكرية إلى جانب مصر وليبيا في محاولة جديدة أو ليست جديدة لإضفاء شرعية على كيان وهمي غير شرعي والتشويش على علاقات المغرب الوثيقة بمصر وليبيا. وسخرت السلطات الجزائرية وسائل إعلامها الموجه بمنصاتها المتعددة للترويج من جديد لدعاية وهمية لهذه التدريبات العسكرية التي لا تبدو على مستوى الأهمية بالنظر إلى تجاهلها التام من قبل وسائل إعلام مصرية وليبية، فيما يبدو أن هذه التدريبات العسكرية مجرد تمرينات روتينية عادية ليست على مستوى كبير من الأهمية، إلى جانب عدم رغبتها بذكر مشاركة الجبهة الانفصالي البوليساريو فيها في تقدير لحساسية هذا الموقف وعدم الرغبة في الدخول في أزمة جديدة مع المغرب أو تعكير الأجواء مع المملكة. نشكركم على حسن المتابعة.